السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير وفي احسن حال وانتوا بتشوفوا فيديو النهاردة. تعالوا النهاردة نعمل السمنة البلدي في البيت. هتعمليها باي كمية حليب عندك، ومن الالف للياء، من اول غلي الحليب لحد ما نسيح السمنة مع بعض في اخر الفيديو. اهم حاجة ما تفوتوش ولا ثانية في الفيديو، وشوفوا كل التفاصيل عشان تنجح معاكم باذن الله. وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة والكومنت الحلو بتاعكم اللي بيفرحني. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف الفيديو مع بعض. اول حاجة انا معايا هنا الحليب. طبعا تستخدمي اي كمية حليب تحبيها. انا استخدمت في الفيديو ده 10 لتر من الحليب، هيطلع معايا حوالي كيلو من السمنة البلدي، فكمية توفير مش طبيعية. طبعا باقي الحليب بنستخدمه عادي جدا، بعبيه في اكياس وبعينه في الفريزر، لكن طبعا احنا بنستخدم الوش بتاعه بس. انا بدأت كده اغليه على حلتين، وبعد ما بنغليه بسيبه يبرد خالص، وبحطه في التلاجة لمدة يومين. تمام، بسيبه في التلاجة يومين عشان اخد اكبر كمية من القشطة اللي بتتكون على وش اللبن بتاعنا. تمام كده، بعد ما عدى يومين في التلاجة طبعا بيبرد الاول، وبعد كده بدخله في التلاجة. ببدأ كده اشيل الوش بتاعه باي حاجة زي ما انتوا شايفين كده، واحاول كده اصفيه من الحليب وياخد الوش بتاع القشطة بس. طبعا كمية السمنة اللي هتطلع في الاخر على حسب كمية القشطة اللي انت هتجمعيها من الحليب. ممكن كمان تجمعيها على فترات، يعني مش شرط تعمليها مرة واحدة كده، ممكن تجمعيها على فترات وتحفظيها عندك في الفريزر. بعد كده بتطلعيها تفك كلها وبتستخدميها في عمل الزبدة. انا بحب الموضوع ده قوي، ان انا اجيب كمية من الحليب مرة واحدة، اللي هي وليكن بتستهلكي ال10 لتر دول في الشهر او في الشهرين زي ما انت عاوزة عادي. تمام، فبجيبهم مرة واحدة وببدأ اخد الوش بتاعهم كده، وبعد كده باقي كمية الحليب بعبيها في اكياس، وبتكون مغلية وجاهزة معايا على الشرب على طول. فبتكون سهلة معايا قوي، ويعني موفرة للوقت وللمجهود. غير كده بستفاد من الوش بتاعها وبعمل بيه السمنة، فبحس بكمية توفير مش طبيعية. اولا باخد حوالي لتر من السمنة او كيلو من السمنة البلدي، وباقي الحليب بستخدمه اللي هو الاستهلاك الحليب العادي بتاعي، وبيكون خفيف وخالي كده من الدسم وخفيف كده، فبيكون حلو جدا. دي كده الحلة التانية معايا، انا قسمتهم على حلتين عشان ما كانش فيه حلة واحدة تاخد ال10 لتر مع بعض. تمام، حاول كده اخد كل الكمية، يعني حتى الحوافي اللي موجودة على الحلة زي ما انتوا شايفين كده برضو باخدها، وبتعمل احلى سمنة. لو اول مرة تعملي الموضوع ده، يعني دي اول تجربة ليك انك تجربي تعملي السمنة في البيت، فانصحك انك تجربي في كمية قليلة خالص. يعني ممكن تجربي في 3 كيلو بس او في 5 كيلو، يعني زي ما تحبي، عشان لا قدر الله لو ما توفقتيش فيها، ما تكونش الخسارة معاكي كبيرة. بس انا عايزة اقولك واوعدك بجد، في ناس كتير جربت معايا من زمان. لو مشيتي على نفس تفاصيل الفيديو، شغلي الفيديو كده جنبك وانت شغالة، واعملي بالظبط زي ما بقول، بجد هتنجح معاكي ومن اول مرة وهتدعيلي عليها. دي كده كل كمية القشطة اللي انا جمعتها. تمام، من ال10 لتر من الحليب. بدأت كده اجيب المضرب الكهربائي، ولو عندك عجان هيبقى الموضوع سهل معاكي جدا جدا. هنحط كده المضرب وعلى اعلى سرعة عندي، وهبدأ كده بضرب كده دقيقتين واوقف دقيقة، اضرب دقيقتين واوقف دقيقة، عشان العجان او المضرب ما يسخنش معايا ويبوظ. تمام، وهوريكم كده المراحل بتاعه الضرب بتاعتي، كل مرحله هوصل لايه. تمام، اول ما بنضرب كده بيكون القوام زي ما انتم شايفين سائل خالص وخفيف، بنبدا نضرب كتير لحد ما القوام بتاعك يبقى عامل زي كريم شانتيه بالظبط. تمام كده، انا بوقف شويه وبضرب شويه. طبعا سامحوني لو الفيديو طويل مني شويه، بس انا بحب اجيب لكم كل التفاصيل. تمام، شايفين كده، بصوا وصلت لمرحلة الكريمة كده، بصوا بقت عاملة زي كريم شانتيه بالظبط. تمام، بعد كده بنفضل نكمل ضرب برضو بنفس الطريقة لحد ما هوريكم برضو المرحلة اللي بعد كده هتبقى عاملة ازاي. المرحلة اللي بعد كده ان الزبدة معاكي هتفصل، والحليب هيفصل لوحده. تمام، يعني الزبدة هتفصل لوحدها والحليب لوحده، هتلاقي كده جزء كده مية لوحده وجزء كده متماسك معاكي، وهتشوفيه دلوقتي. ببدأ كده اضرب. الضرب المدة بتاعت الضرب ما تقلش عن ربع ساعة، يعني من ربع ساعة لتلت ساعة بتضربي ضرب متواصل. ده لو في حالة لو انت بتعملي في العجان، فهتضربي حوالي 10 دقايق ضرب متواصل، هتلاقيها عملت معاكي. لو بالميكسر العادي فهتضربي شوية وتوقفي شوية، هتلاقي المجمل بتاعك ضربتي حوالي تلت ساعة. تمام،
لازم ااكد على النقطه دي، عشان انتوا بتضربوا شويه بتفتكروا ان هو كده خلاص باظ او ما تكونش. لا، لازم تضربي كتير لحد ما توصلي للمرحله اللي انت شايفاها دلوقتي ان الميه معايا فصلت. هوريكم دلوقتي هبدا اشيل المضرب خالص. دلوقتي الزبده معايا اتكونت اهي زي ما انتوا شايفين، هتلاقوا كده كتل كده، والميه او الحليب فصل لوحده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. شايفين؟ هي دي المرحله اللي انت المفروض توصلي لها. دلوقتي بنوقف ضرب خالص وبنبدا نجمع السمنه بتاعتنا زي ما انتوا شايفين. ببدا اخدها كده واعمل كوره واعصرها كويس جدا من الحليب بالشكل ده كده، وبحطها كده في الطبق، وكده هي بقت جاهزه معايا. تقدري تفرزيها بنفس الشكل اللي هي بيه ده، او تبداي تسيحيها على طول. انا بعد ما بعملها كلها بدخلها كده الفريزر 5 دقايق تشد كده وتمسك نفسها، لان هي طبعا في المرحله دي بتكون طريه. تمام. لما بتدخل الفريزر بتجمد معايا، بتبقى زي اللي انت شارياها كده من بره، بتبقى مجمده. تمام. او بتبقى متماسكه، يعني اقدر امسكها بايدي. ببدا اسيحها، وهوريكم برضو باختصار كده في الفيديو احنا بنسيحها ازاي. طبعا في فيديو على القناه تسييح السمنه البلدي بالتفصيل. اكتبي طريقه تسييح السمنه البلدي مطبخ فاطمه اشرف، هيطلع معاكي بالتفصيل الممل بقى من الاول للاخر. ولو عاوزه تشتري سمنه من بره اقولك برضو ازاي تشتريها ما تكونش معاكي مغشوشه، وتعرفي السمنه يعني المغشوشه من اللي مش مغشوشه، وازاي تسيحيها بطريقه صح من الالف للياء. دي كده كل الكميه طلعت معايا يعني حوالي كيلو الا حاجه بسيطه من السمنه. انا مرضيه بيه جدا جدا. عايزه اقول لكم وفر فظيع، لان انا عندي السمنه وعندي الحليب بتمن، يعني انا استهلكت السمنه بتاعتي وكمان الحليب بتمن ما كنت هشتري سمنه بس. تمام. دلوقتي جبت حله على النار، انا دخلتها كده الفريزر 5 دقايق شدت نفسها عشان اعرف امسكها كده وتبقى الكره ماسكه نفسها في ايدي. وبدات اسيحها كده. بحب اسيح السمنه على نار هاديه لحد ما تسيح خالص، وبعد كده ابدا اعلي النار شويه وافضل واقفه قدامها وافضل اقلب رايحه جايه. تمام. يعني وانا رايحه وانا جايه كده بقلب، وتكون النار هاديه معايا. لازم تكون الحله كبيره جدا، يعني اكبر من كميه السمنه بكتير، عشان لا قدر الله ما تفرش منك وتبهدل الدنيا او تخسري السمنه بتاعتك. دلوقتي كده دي المرحله كده الاولى. اول ما ساحت معايا بتبقى شكلها بالشكل ده كده. ببدا احط كده معلقه صغيره من الملح وبقلبها معاهم كويس. عايزه اقول لكم كل ما تعصروا السمنه كويس جدا من الحليب وانتوا بتشكلوها، كل ما هتسيح معاكم، او عمليه تسيح السمنه دي معاكم هتبقى اسرع واسهل. تمام. كمان الحليب اللي بيطلع بعد ما بنكون السمنه ده، الشرش او الحليب اللي بيطلع في الاخر ده، مش بيترمي خالص. ده بتعملي بيه احلى قرص طريه، او بتعملي بيه اي معجنات، بيكون تحفه جدا جدا. اوعوا ترموه، انا بستخدمه على طول وبعمل على طول قرص طريه اللي هي محشيه عجوه. طبعا طريقتها موجوده برضو على القناه معانا. تمام. دي كده بعد المرحله التانية بتلاقوا كده السمنه معاكي ساحت، لونها كده بقى اصفر، والمرتب بتبدا تنزل معاكي تحت، وبتتحول كده للون الذهبي. تمام. بتكون لونها ابيض الاول وبعد كده اللون الذهبي، وبعد كده بتتحرق. تمام. فاحنا عاوزين نطفي عليها وهي لونها ذهبي، مش عاوزينها ولا هي تكون لونها ابيض. تمام. لان هي لو لونها ابيض هتكون لسه محتفظه بشويه سوائل جواها. احنا عاوزينها برضو ان هي تسيح معانا وتطلع اكبر كميه من السمنه. فبطفي عليها اول ما اللون بتاعها يبقى ذهبي، وبنسيبها لحد ما تهدى خالص، وبعد كده بنبدا نعبيها ببرطمان ازاز نظيف ومتعقم كده وناشف جدا جدا، ما فيهوش ولا نقطه ميه. زي ما انتم شايفين عبيتها كده في البرطمان ده بياخد معايا حوالي 800 ملي. ف يعني طلعت معايا بعد التسييح حوالي 700 ملي، وده نسبة كويسة جدا. يعني الكمية بتاعة القشطة او السمنة لو كيلو بتطلع معاكي من 700 ل 800 جرام من السمنة. هي طلعت معايا حوالي 700 جرام، وزودت الحبة اللي باقيين اللي هما ال 100 جرام زيادة، زودتهم زيت مفيش اي مشكلة عشان ازود الكمية، بس بعد ما السمنه معايا تبرد. تمام. لازم تكون بردت معايا. وبعد كده بغطيها وبحفظها في التلاجة او في المطبخ عادي جدا، مش هيحصل لها اي حاجه. ودوقي بقى احلى حته سمنه من عمايل ايديكي، بتكون تحفه جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تعملوا لايك، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.